السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتكلم بسرعة عن أدوية الكحة، أستعملها يا دكتورة ولا ما استعملهاش؟ هو ده فيديو النهاردة، تابعوني. الكحة دي مجرد عرض مش مرض، يعني دليل على إنه في حاجة غلط موجودة في مجرى النفس، لكن مش هي دي غرضي إني أنا أوقفها. علشان كده لازم أعالج المرض قبل ما أفكر أعالج العرض. أحيانا العيل بيكح عشان شرق جامد فبينبه أمه علشان في حاجة بتحاول تدخل في مجرى النفس. أحيانا العيل بيكح علشان في إفرازات وفي مشاكل موجودة في الحلق، لازم يتفحص عشان يشوف حلقه فيه إيه. أحيانا العيل بيكح عشان عنده حساسية صدر وبدأ صدره يكتم وعاوز إن احنا نعالج له الحساسية اللي موجودة على صدره. الكحة بيبقى لها سبب، هي مجرد عرض زي الصداع كده، مفيش واحد اسمه مريض بالصداع. الصداع مجرد عرض، ممكن يكون العرض ده التهابات جيوب أنفية، ممكن العرض ده ورم جوه المخ، ممكن يكون العرض ده إمساك مزمن. أسباب كتيرة موجودة في الصداع نناقشها في فيديو كامل وحدها. نفس الشيء في الإسهال، عرض مش مرض. يعني دايما في حاجات بتظهر لنا بتبقى أعالج السبب، بيتعالج على طول العرض بتاعه. ايه اللي بنعمله لو كان الطفل عنده كحة؟ انا الطفل ده بيعتمد على هو عنده حساسية صدر ولا ما عندوش حساسية صدر، عنده حساسية انف ولا ما عندوش حساسية انف، الطفل عنده دور برد وهو السبب في الكحة ولا لا. الطفل ده لا عنده حساسية انف ولا عنده حساسية صدر، والكحة دي نتيجة لتهيج موجود في الحلق نتيجة لدور برد شديد الانفلونزا او كده، يبقى العلاج بتاعه اني انا ممكن ادي ادويه زكام تبع سن الطفل، لان ادويه الزكام اغلبها بيبدا من فوق 6 سنين، اللي هي ماده السودوافيدرين ومعاها مضاد هيستامين لطيف كده، وكمان محلول ملح لمناخيره، وممكن للي فوق 6 سنين نديلهم نقط للمناخير اللي زي الاوتريفين او الماده اللي بتقلل الاحتقان في الحلق. غير كده مجرد ان ادويه الزكام احيانا بس وحسنت الحلق، العيل بيتحسن. لا يا دكتورة، ده أنا ابني كمان عنده حساسية مناخير وبدأت الأعراض بتاعته نتيجة لوجود حساسية المناخير، يبقى ساعتها أخد التاريخ المرضي كويس. يعني الطفل ده على طول مناخيره بتنزل على طول الصبح بدري، يعطس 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 يعطس، أو يصحى مناخيره مسدودة كتير، أو إنه على طول لما بيزكم مش زي العيال 5-6 أيام وتتحسن دور البرد، لا ده يقعد لها بالشهر عنده برد. والعطسه بتاعته بتبقى صوتها عالي، بيبذل فيها مجهود كده، يعني مش العطسه اللي اتشي بس، لا بتوع الحساسيه عندهم عطسه عاليه قوي. بيبقى الاب عنده تاريخ مرضي بالحساسيه الانف او الام، ده خلاص عيل الكحه بتاعت الحساسيه بتاعت الانف مختلفه، لانها بتيجي لما العيل يكون نايم وبيصحى الصبح. يعني تيجي ام تقول لي طول الليل نايم كويس ولما يصحى الصبح بيبتدي الكحه بتاعته. ده نتيجة لأن الإفرازات اللي عمالة بتسقط بتنزل بكميات كبيرة مرة واحدة لما العيل يقوم فيروح كاحح. طول الليل يا دكتور نايم زي الفل، مفيش فيه أي مشاكل على الإطلاق. ده الطفل اللي عنده حساسية بتاعة الكحة، ودول بيستفيدوا بمضادات الهستامين اللي قلنا عليها، اللي هي الجيل الثاني اللي هو ما بينيمش وبيخترقش المخ، ومحلول ملح علشان أنظف المناخير أول بأول من أي مادة غريبة موجودة فيه. ممكن كمان إني أنا أحط له هيوماديفاير أو مادة كده ملطفة للأغشية المخاطية ما يبقاش فيها جفاف، وكمان أديله أي دواء كحة من اللي موجودين في السوق سواء كان فيهم أعشاب ولا من الأدوية كمان المضادات الهستامين اللي بتستعمل في الكحة. الطفل اللي عنده كحة ببلغم، يعني معنى كده إن الشعب الهوائية بدأت تتأثر والبلغم بدأ يتأثر ويزيد، يبقى ساعتها الطفل ده دخل في التهابات في الشعب الهوائية، وده ممكن يحتاج إلى أدوية بتدوب البلغم، إلى موسعات للشعب، وممكن يحتاج كمان جهاز الاستنشاق سواء كان عنده حساسية أو لا، وممكن كمان يحتاج مضاد حيوي وأنواع معينة من المضادات الحيوية. أعتقد الدكاترة كلهم عارفينها ومش هقولهم بأسمائهم هنا علشان ما تروحوش تسألوا عن الدواء وتجيبوه وتعالجوا أولادكم من غير ما تستشيروا الدكتور فيه. الكحة بتاعة الحساسية دي أسوأ أنواع الكحة اللي لو دخلت فيها بشكل غلط العيل ده ممكن يروح الرعاية المركزة من كتر ما صدره بيكتم. فلو سمحتي تخلي بالك، ابني عنده حساسية وبدأ يكح، الكحة بتاعت بالليل، الكحة بتزيد قوي عند الفجر إلى درجة إنه دكتورة بيرجع
عند الفجر بلاحظ ان العيل بيتنفس بسرعه وهو نايم، مش لازم يكون بيشخر زي الطفل بتاع حساسيه الانف، بيبقى غالبا بيشخر وفتح بقه اثناء النوم، لكن دوت لا، عمال صدره وبطنه طالعين نازلين، مناخيره عماله بتفتح وبتقفل، الحته ديت اللي فوق اللي عند العظمه ديت عماله تدخل وتطلع. كل دي علامه ان العيل ده نفسه سريع ولازم اوديه للدكتور، او أنا لو عندي الجهاز بديله الجهاز الاول. الامهات اللي عارفين ان عيالهم عندهم حساسيه صدر وجالهم دور برد وبداوا يكحوا، خصوصا الكحه بتاعت بالليل، بيبقوا عارفين على طول، بيروحوا وبيدوا لهم جهاز الاستنشاق اللي فيه ماده موسعه زي الفنتولين. لازم الدكتور يشوف الطفل، يسمع صدره كويس، يشوف اذا كان في التهابات كمان جدت في الموضوع، اذا كان محتاج يعمل له اشعه ولا لا، اذا كان كفايه قوي اني انا اخلصه من دور البرد بادويه بسيطه، ما بديش اي ادويه. اذا كان محتاج معاه مذيب للبلغم، لو سمعت صوت بلغم موجود كتير في الصدر، او موسعات شعب، او ممكن اضيف له كمان كورتيزون. يعني الطريقه بتاعه التعامل مع الكحه بتعتمد على نوع الكحه، على سبب الكحه. اوكي، نيجي بقى للوصفات الشعبيه اللي انا بحب اني انا اقولها لانها علميا اعترفوا بيها. الاطفال ايا كان نوع الكحه بتاعتهم، لو اديت لهم الطريقه ديت او جربتها في البيت مش مؤذيه. اول واحد فيهم العسل النحل، خصوصا لو ضفت عليه ميه دافيه وكمان ربع ليمونه كده، واديت للعيل 2.5 مللي 3 مرات في اليوم. خلي بالك ان الدواء ده من كتر، او الطريقه دي من كتر ما اعترفوا بيها، محطوط الجرعه بتاعتها في الاركايف، كاتب لها جرعه وقال اهميه العسل النحل بس للاطفال، الله يخليكم اللي فوق السنه. الجوافه 4-5 ورقات واغليهم واحط عليهم معلقه عسل نحل للعيل اللي فوق السنه، واكرر له زي الميه الدافيه اللي بالعسل قلنا قبل كده، هو ممكن 2.5 مللي، ممكن ازود لغايه 5 او حتى 10 مللي تبع لوزن العيل وعمره، 3 مرات في اليوم. يومين 3 هتلاقي العيل الكحه بتاعته اتحسنت. استعمال الحاجات اللي اسمها essential oils، اللي هي فيها مركز النعناع، مركز الليمون، مركز زيت السمسم، مركز الزيوت العطرية التانية اللي فيها الكافور أو البابونج، ليها تأثير، بس الله يخليكي ما تشربهاش العيل. إذا كنت عايزة تحطي له منها على صدره يبقى فوق السنتين، واستعمليها اللي هي بيسموها الاسينشال اويلز، ماله ثبت علميا انها فعلا مفيده، بس الله يخليكي ما تشربهاش. الام تقولي شربته زيت سمسم، شربته مش عارفه ايه، بلاش الله يخليكي. من الحاجات ثبت التاثير بتاعها خلاصه الشبت، بذور الشبت، انك انت تغليها 2-3 وبعد كده هو تصفيها وتحطي عليها عسل نحل اللي في العيال فوق السنه وتديها لابنك، قالوا ان ليها تاثير كويس. ده اللي قالوه في الأعشاب الطبيعية واللي اعترفت به الجمعيات الطبية الكبيرة. غير كده هو أنا مش مسؤولة عن أي أدوية للكحة. في حاجة اسمها الفيكس، طب إيه رأيك يا دكتورة أدهن له فيكس؟ والله بيبقى مفيد في بعض الحالات، لكن في حالات تانية بيسبب سماكة في البلغم، علشان كده هو اللي بيسد نفس العيل. زي الامهات، طب اشربه حليب اثناء دور البرد ولا لا يا دكتوره؟ ليه بيحصل سماكه في البلغم؟ علشان كده شرب الحليب الكتير في ادوار البرد، لو العيل مش مضطر يشرب حليب، يعني مش بيبي لسه رضيع، للاسف انه بيؤدي الى الكحه الشديده، لانه بيعمل سماكه في البلغم وبيزود الكحه. ده اللي اقدر اقوله لكم في موضوع الكحه للاطفال. مش هقدر ادخل في تفاصيل ايه ادويه الكحه اللي ممكن استعملها لابني او بنتي، لان ده لازم يجي عن طريق الدكتور المعالج للحاله. يا رب اكون افدتكم، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.